كاين بزاف ديال القوانين، كاين قانون 7 ايام، كاين قانون 33 في 3 ايام، كاين قانون ديال تيزلا لمدة 21 يوم، كتكتبي ثلاثة المرات في الصباح، ثلاثة المرات في العشيه، تسعة المرات في الليل. انا هو القانون اللي وليت كنستعمل الصراحه، واخا انا كاع القوانين ديال قانون الجذب اللي درتهم جربتهم كلهم خدموا معايا. لا ديال 7 ايام كنعقل كنت درتو على 10 المليون اللي هي 10,000 اورو، كانت دخلتني، اللهم لك الحمد. لا ديال الصراحة ديال 33 مره، 33 مرة لمدة 3 ايام ما عمرني جربته. كاين حتى ديال 55 مرة لمدة يا اما 5 ايام ولا 55 يوم. الا تقدري تكتبي لمدة 55 يوم كل نهار 55 مره، أوف، هذا انا نقول لك برافو عليك. انا كنعكز مع دابا جوج ديال الوليدات، تخيلوا معايا بلونه وكنت كنعكز. كنت عارفه هذا القانون، تعرفت عليه، واحد السيدة كانت دارتو قوريه وقالت لك نجح ليها.